السلام عليكم الاخوان، بغيت نبارطاجي معكم هاد الفيتامين. هذا فيه تقريبا شي 10 تقريبا ولا 12 الفيتامين، فيه ال A وفيه B وفيه. صراحة مزيان، استعملتو الكتاكيت، صراحة عطى نتيجة فعاله، واستعملتو للصغار والكبار. صراحة عجبني هاد ال produit هذا. راه داير غير تقريبا، راه ما غاليش بزاف، داير 56 درهم، وصراحة شي حاجة زوينة الا بغيتو ديروها للفلالس ديالكم. وكيفاش كنديروا ليه، كيفاش كنديروا للتخليطه، كيفاش كنخلطوا ليهم هاد الفيتامين هذا؟ كنهزو تقريبا 5 يترو، 5 يترو، وكنديروا عليه تقريبا شي 5 غرام، 5 غرام فيه. وانا ما عنديش الميزان باش نعبر. تقريبا شي 2 يترو اللي كتهز هاد الشرابه هادي، عندي لها تقريبا شي 3 غرام ولا 2 غرام بحال هكا. صافي، هذه هي الطريقة اللي كندير، وراه فعاله. راه صراحة راه خدمت بها تقريبا شي 5 شهور دابا. صراحة طريقه زوينه، وكنخلطوه مزيان، ما تنساوش تخلطوه مزيان. هادشي اللي كاين.